السلام عليكم، واش راكم؟ بخير؟ لاباس؟ صحة؟ لاباس، الحمد لله. كما راكم تشوفوا لهنا سطيف راهي لبست الحلة البيضاء، راهي الدنيا بيضاء، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ربي يعطيه ويزيدو. وقته، وقت الشتاء، وقت الثلج، وقت الحمد لله. وهذو هنايا الصور، هذا la vidéo، جهة بوقاعة. هذا هنا دزولي ولد اختي، قال لي شوفي الثلج راه داير عندنا. ولا هنا في سطيف، صب صح، ماشي ما صبش، بصح ما حكمش. عندك صح حكم في جهة الجبال، جهة مكرس، ما شاء الله، بعيد علينا شوية. كون جات عندنا طوموبيل، رحنا ودينا الولاد ونحينا شوية ديك الروح ولعبنا بالثلج كيما في الصغر، نتفكروا يامات الصغر. حتى الولاد ولا غاشيتين يلعبوا به كي شافوه صب، وش فرحوا وش فرحوا، كيما كنا حنا صغار ثاني هكذا، خينا فرحوا به ونشتيو نخرجوا البرد شوي وحنا رانا نلعبوا به وما نتحسوش لهذاك البرد. ولا دوك كي كبرنا جينا زغبه برد يا اختي، نعود نقولوا البرد البرد البرد، جا الحمين، قلنا الحمين الحمين، ربي. وهنا راني مع التسياق كيما تقولها خالة راجلي، تسياق السبيطارات. واش راح نديرو؟ ساعة نديرو تنظيف عميق وساعة نديرو التسياق تاع فوق الفوق، فهمتوني؟ على بالكم البرد البرد ماشي كيما تسياق الصيف، تلقاي الدنيا مشرعة ونجريو للميوهات، وحنا رانا طالقين هذوك الميوهات ورانا نجريو فيهم وتحلينا. دوكا البرد وهذاك ساعة ساعة نديرو هكذا تسياق خفيف برك. اختي انت اللي وصلتي لهنا وما كيش مديره اشتراك، ماذا بك اختي تشتركي في القناة وتفعلي زر الجرس وديرينا j'aime، ما تنساوش ال j'aime بالمشتركين الجدد والمشتركين القدم يا اخي، هكذاك ما تنساوناش ال j'aime وتعليق زوين. اذا عجبكم الفيديو قولونا واش عجبكم، اذا ما عجبكمش قولونا واش ما عجبكمش باش نحسنوا في les vidéos تاعنا، بنديروا شوية تحسينات، فهمتوني؟ هذه هي بكم انتوما تكبر لمتنا وتكبر القناة بربي ان شاء الله. وهذا مكان، وجزاكم الله خير. لهنا راني درت هذه كيكة الزبر، زيبر ولا والله راح لي الاسم. المهم تشفيو نهار خرجت وجدرنا بها خويتك وخويتك، غير اللي ما كاينش وحده ما جربتهاش في الدار، ما تقولوليش. اليوم راني تفكرتها، هيا قلت نزيد ندير قريصه هكذا، وقلت ندي منها شوية لما رايحة ندير لعندها جولة بربي ان شاء الله. شوفوا هذه الكيكه والله غتجي خفيفة ما شاء الله، وهذيك الطبقة هذيك الفوقانيه هذيك la sauce ثاني زيت عطات لها بنه ولا اروع. الوصفة راهي كاينه في القناة، راني لهنا ما عطيتلكمش بالتفصيل، الرابط بربي ان شاء الله، بربي ان شاء الله نحط لكم في اول تعليق، فهمتوني؟ واللي حابة تجربها ديرها، وانا درناها ما كانش اللي ما دارهاش. وهنا راني وصلت عند الوالدة، شوفوا واش لقيتها دير. حكمت حبه كوبيه كبيرة قشرتها ودوك راهي تقطع فيها. قالت لي راني ندير في تحضيرات رمضان، قالت لي رحيت طماطم حب، ديرتها في البطاط، ديرتها في ال congélateur، ودوكا ولات للكوبيه. قالت لي كيف كيف راني قشرتها دوكا راني نقطع فيها هكذا، شوفوا كيف راهي تقطع. هاي تخدم في تحضيرات رمضان. قلت لها انت الاخر كي ديري تحضيرات رمضان، انا ما درت والو، والله ما درت والو. قلت لها الوقت راني نشري ونديرو خلاص، لكن طماطم نرحيها في وقتها، ولكن كيما انا الكوبيه والله ما ياكلوها لي الولاد، انا برك شوية نشتي نديرها في ال bouillon، نديرها ثاني jus ثاني تجي مليحة، بصح الولاد يشرطوا هذا الجيله ما ياكل والو، عم باليش واش يحاوسوا ياكلوا هذو حوايج تاع الفايدة والفيتامينات وكل ما يدوروش بهم طول، جاو ريشيين جاو. واش راح نديرو، الله المستعان. المهم لهنا قطعتها ومن بعد راح تغسلها. قالت لي نغسلها ونقطرها مليح. هنا تهضر ومن بعد قالت لي واه نحي لي الصوت تاعي تعقبينيش. قالت لي قبلت لك تعقبي الفيديو بصح ما تعقبيليش الهضرة تاعي. نحيت الصوت. واش راح ديري، سمعا وطاعة، انا عبد مأمور. المهم هاي لهنا تغسل فيها، راح تغسلها مليح ومن بعد تحطها تقطر، ومن بعد تجيب هذوك الشكاير تاع congélateur اللي نديروهم فيهم في ال congélateur، تكزمها هكذا حزويطات حزويطات في كل شكاره، دير شوي شوي قيس ما تجبد خطره اخرى ودير وطيب بها بربي ان شاء الله. لقيتها تخدم يدير. واش راح نديرو، هذه هي العبد لازم يقعد واقف على روحو. هذه هي قد ما تكبر قد ما تكبر، بصح لازم تنوض وتخدم على روحك. تجيب الاولاد والله ما تجيبش، يروحوا الاولاد هذوك اللي جبتي البنات يروحوا يكبروا ويروحوا يتزوجوا ويحكموا ديارهم، ولا جبتي ذراري كيف كيف يتزوجوا ويديروا ديارهم، تقعدي وحدك. هذه هي سنة الحياة. واش راح نديروا، الصبر ربي. هاي لهنا وحدها تخدم ماكلتها والله المعين. المهم دارتها في الشكاير وقالت لي يدي معاك شوية. قلت لها جيبني ربي باش ندي. خلاص la vidéo، ان شاء الله نكونوا خفاف وظراف عليكم. مع السلامة، bye bye. ما تنساوش ال j'aime j'aime.